في نجاح جديد ومن زاوية تانية في برنامج الإصلاح الاقتصادي اللي مصر ابتدت فيه خلال السنوات الأخيرة. بنسمع كده أنه مستويات التضخم أو معدلات التضخم بتتراجع لمستويات منخفضة مع المؤشرات والنتائج الإيجابية اللي حققها الاقتصاد المصري، وكمان مع قدرته على تحقيق النمو ومواجهة الأزمات. المركز الإعلامي لمجلس الوزراء وضح ده بعد ما نشر إنفوجراف سلط من خلاله الضوء على نجاح برنامج الإصلاح الاقتصادي في الحد من التضخم وتوقع المؤسسات الدولية لاستمرار الانخفاض رغم أزمة كورونا. ودي الحاجة الغريبة جدا في دراسة لكل اقتصادات العالم، ده اللي اتقال عن مصر. تعالوا نشوف تفاصيل هذا التقرير.